السلام عليكم، اهلا وسهلا خواتاتي، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. نتمنىكم كاملة تكونوا على خير وبخير، وتكونوا ان شاء الله بصحة جيدة، ولقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كيف ديما كنرحب بالبنات الجداد كيدخلوا كيتابوناو في القناة، وكنرحب بالبنات القدام اللي معايا دائما وابدا. مرحبا بكم اخواتاتي، وشكرا لكم بزاف بزاف البنات، شكرا بزاف بزاف. الله يجازيكم بخير على المشاهدة ديالكم، على الكومنتيرات ديالكم، على اللايكات ديالكم، على كل شيء البنات، شكرا بزاف بزاف. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الطريقة ديال واحد التقطيعه ديال واحد الشكل ديال المضمه، طلب لواحد المتتبعه شحال هذا قالتها ليا وما ساليت باش نطبق هذا الموديل هذا. سمحوا لي بزاف بزاف اخواتاتي، حيت عندي الشغل هاد الايامات بزاف، راكم عارفين الصنايعيه كاملة هاد الايامات هو اللي كيكون شوية د الخدمة، وداكشي اللي كاين عندي في الخدمة هو اللي كاين في القناة، داكشي علاش ما بقيت كنصور هاد الايامات. ولكن حيت واحد شوية واحد الوقيت باش نشارك معكم هاد الطريقة ديال هاد المضمه عاوتاني، باش هكا اللي بغات تخدمها في هاد الايامات هادي. راه الطريقة غير في التقطيع هو اللي بغيت نشارك معكم، اما الخدمة د المضمه هي الخدمة د المضمه. المهم في هاد المضمه هادي كنحتاجو الكوله هي هادي، وكنحتاجو المقص ضروري، وكنحتاجو المترو باش نعبرو الكرتون هو هذا مترو قلت لكم سنتيم ها هو، وكنحتاجو شي جبيبانه ولا كاس ولا على حسب، حيت هاد التقطيعه هادي راه مختلفة شوية على دوك التقاطع اللي كنقطعو. هي دائرة دايرة هكا دائرة، ماشي دايرة ديك بحال الفرماجه، هي دائرة. داكشي علاش خديت هاد الجبانيه باش نعبر بها. وكنحتاجو الثوب اللي غادي نديرو، انا هنا راه غير échantillon ندير معكم غير هذا الطريف هذا. وكنحتاجو كابل، انا هنا موجود عندي الكابل حيت ما مسالياش باش نبرمو. كديري شوشه هنا، شوف كديري شوشه هنا وشوشه هنا الا بغيتي، اولا ديري غير كابل، اولا ديري غير حزام ديال الثوب اللي بغيتي. انا غادي نحط لكم الصورة ديال échantillon اللي عطاتني السيدة كي داير. المهم هذا هو اللي عندي دابا موجود. وكنحتاجو ستيلو باش نطراسيو، وكنحتاجو هاد الجلدة هادي ديال المليفه ديال المضام، راه كتباع عند موالين المضام، حتى هي عند موالين تخراز اللي كيبيعوا لوازم تخراز. وكنحتاجو الكرتون ديال الكرتون ديال المضام اللي كنخدم معكم دائما صافي. المهم انا هادي راه غير échantillon البنات صافي. غادي نبدا دابا الطريقة ديالها، هادي غادي نخليها هنا. غادي نجي غادي نعبر شحال في هاد المضمه هادي. هنا عندي فيها 50 سنتيم، غادي نقلب 50 سنتيم بحال هكا. ها هي كنجيبها الوسط، ها نتوما غيجي الوسط ديال 50 سنتيم هنا هنا، شفتوا؟ المهم غتجيو تقلبوا سنتيم وغادي تراسيو هنا باش تعقلوا عليها صافي. غادي نشدو تاني العبار ديال العرض، عندي فيها 7 سنتيم، نتوما على حسب المضمه اللي بغيتو، يا كبر من هذه يا صغر منها على حسب. وغادي نجي حتى الوسط، 1 2 3 4 5 6 7، 7 سنتيم. غادي نجي فين؟ غادي نجي في الوسط، 1 2 3، غادي نجي ل4 من الوسط. ها انتم هنا غادي نطلع عند الوسط، غادي نجي ديك النقطة ديال 4 ديال النص د 4، هاد 4 غادي نجي النقطة ديالو وغادي نطراسي عاوتاني بحال هكا صافي. وغادي نجيب هاد الجبانيه هكا، ها انتم شوفوا فين جات الجبانيه، فوق النقطة ديال النص ديال المضمه. غادي نكحز شوية باش نخلي واحد الخويه، نكحز بواحد سنتيم، ها انتم تقريبا هنا سنتيم. وغادي نطراسي هكا، شوفوا انا خليت سنتيم هنا ما بين هاد النقطة الوسطانيه مع الجبانيه سنتيم. بحال هاك، وغادي نطراسي بحال هاك. انا هنا غير سهلت عليكم القضية وصافي. ها شفتوا حيت التقطيعه ديالها هكا. وغادي نقلب عاوتاني بحال هاك، وغادي ناخذ الجبانيه. شفتوا هذيك نقيتها، ها هي غادي نفوتها تاني بواحد السنتيم هكا. سنتيم تقريبا ها هي. وغادي عاوتاني نطراسي بحال هكا. شفتوا. ودابا غادي نجي نشد المقص وغادي نقطع هكا. غادي ندور بها غير بتقطع غير بشوية. المهم انا غادي نقربها عندي حيت دابا مع التصوير كيجيني صعيب، انا غنقربها عندي ونقطع. المهم كندور بالتقطاع من هنا، هاد الدائرة هذه كاملة نحيدها، وهاد الدائرة عاوتاني كامل نحيدها ونرجع معاكم. ها نتوما البنات كما قلت لكم راني قطعت كامل داك الدائرة ديال الجبانيه من هنا والدائره الاخرى من هنا، وغادي نحطها هكا، وغادي نشد الكوله وغادي ندهنها كامل بالكوله من فوق. المهم غادي ندهنها كاملة بهذه الطريقة هذه باش دهنتها تجي، غندهن كلشي هنا حتى للقنت الاخر. صافي خواتاتي. المهم هنا راني دهنتها، شفتوها كي جات الكرتون كاملة دهنتو. الثوب هو هذا، عندي هنا في العرض 20 سنتيم في العرض ديالو. المهم يكون الثوب يكون كبر من الكرتون ياك، باش ما كان كبر مزيان حتى تدهنوه حتى تلوحوه عليه وتوركوا عليه، وعاد ديك الساعة راه غتقلبوه للجهة الاخرى وتقطعوه ديك الساعات. وهذه اللي غادي نسد بها داك لتحت، هذه فيها 4 سنتيم حيت غير هاد الجلدة اللي بقات عندي تقادت ليا السلعة. يلا غادي نمشي عاوتاني نجيبها. ها نتوما كنحطوا الثوب يكون فايت الكرتون من هاد الجهة، ويكون عاوتاني فايت لهاد الجهة، ويكون فايت لهاد الجهة، ويكون فايت لهاد الجهة. دائما الثوب يكون وافي. المهم انا هذا راه غير شانطيو صافي. غادي نجيب الثوب وغادي نحطو فوق الكرتون بحال هاك. ها نتوما ونضغط عليه بحال هكا. البلاصة اللي بقات ليا مكمشه شوية هكا كنجرها. وغنقلبها شفتوا. غنجيب عاوتاني مقص وغادي نتبع كاملة الجنب ديال الثوب، الجنب حتى لهنا حتى لعند هاد الدخلة، وغندخل عاوتاني حتى هو مع شوية، ونرجع تاني هكا بالمقص ونمشي حتى تاني للجهة الاخرى، ونفس الشيء الجهة الاخرى غنمشي بالمقص عاوتاني من هنا، نمشي بالمقص حتى لهنا، وغادي ندخل عاوتاني بالمقص من هاد الدائرة هكا وندور هكا ونمشي. صافي باش ما نطولش عليكم الفيديو. اخواتاتي المهم راني لصقت الثوب كما شفتوا، دورت عليه بهذا. بالمقص كما شفتوا من الجناب كامل. هنا درت هاد الشريطات هذه باش يجيني ساهل هكا لو بغيت نضغطو بحال هكا. وهنا تاني غادي ندهن كامل الجناب بال colle عاوتاني باش ندخل الثوب اللي هنا، نمشي هكا. هانتوما كنشد هاد الثوب هذا اللي بقى عندي هنا وكنرجعو بحال هكا. نتوما خلوه حتى ينشف شوية باش ما يلصق لكم على الثوب. صافي انا راه دغيا حيت غير شانطيو مع التصوير كنحاول نسربي. هانتوما كترجعوها هما هادو، ها هو الدور ديال هاد القطيعات هكا. صافي غندهن الجهة الاخرى. المهم غير هاد الجهة قطعوهم هكا باش يعطوكم هاد الديكور هكا شفتوا، حيت في ديك فواحد الفيديو درت لكم الطراسن من فوق هنا دابا اللي بغا يديرها بلا طراسن يدير غير هاد الدائرة وراه كتعطيكم هاد الديكور هكا، كيكون الثوب هكا. صافي حتى نكمل الجهات الاخرى نرجع معكم. ها نتوما خواتاتي هاني ساليتها دابا كامل، لصقتها من هنا من الجناب، لصقتها من هنا كما شفتوا، من هنا عاوتاني. وشوفوا كي كتجي في التالي هكا راه ما كيكون باين والو. المهم هنا راه غير قطيعة حيت غير شانطيو. ودابا غادي نحطها على جنب وغادي نشد هاد الجلدة هادي وغادي ندهنها مزيان مزيان. انا هادي دائما كندهنها مزيان بالكولا حتى كاملة تدهن، يعني من الراس للراس للجناب كلشي. ومن بعد كنقلبها على هادي انا ما تليت كنقيسها، هادي ما تليت كنقيسها حتى كامل نحطها. ولكن في دابا عندي هاد التقطيعه هادي غادي ندير هو الاول هاك، غندير هكا هو الاول ياك. ونقلب هانتو، ونقلب غنشد عاوتاني ستيلو باش يجيني الحساب هو هذاك. غنشد ستيلو هاك، ها هما شوف، غناخد ستيلو وندير بحال هكا. نجي للجهة الاخرى وندير تاني هاك. ها هو غادي نقطع دابا كامل هادشي وديك الساعة غندهنها ونقلبها على هادي. انا قطعت اخواتاتي، غادي ندهنها دابا كامل عاوتاني مزيان بالكولا بحال هكا، تشرب مزيان بالكولا باش تلصق. المهم باش ما نطول عليكم غندهنها كامل، بقاو ديروا بحال هكا يجيكم ساهل في الدهين. بالنسبة للبنات اللي دائما كيخدموا هذا رمضان، ديروا هذه تكون شي طبله ديال العود، حيت العود بعدا كتنشف عليه الكولا وكيتحيد. ها هي دابا كاملة دهنتها، نتوما نحطها بحال هكا. غنجيب هاد المضمه بحال هكا وغنهز هاد الجلدة هاك، ها هو بحال هكا، وغادي نقلبها هك وغادي نحاول نجي في النص. ها نتوما شوفوا، نحاول نجي في النص فوق المضمه. انا باقي عندي شوية ثوب غندخلو هكا. وكنضغط بحال هكا. هنا جاني متخف شوية حيت كما كيبان ليا ندير هكا. المهم نتوما ديك الساعة راه غتقادوها مزيان. بان لكم شي شوية راه نقطعوه مازال بالمقص من حيث ينشف. كنديرو لها بحال هكا من الجناب. دابا هنا غادي نقطع هادشي اللي شايط لي. شوفوا هنا في الطرف، هنا في الطرف انا كنفضل نكمل بالثوب اولا ديروا ديك العيبات، دوك الكروشيات اللي كيتسدوا بحال هكا، ولكن انا كنفضل نكمل بالثوب، اما ندير فيه شوشات اما بلا شوشات، باش هكا السيدة الا كانت صغيرة عليها المضمه ترخفها غير بهذا بالحزام يكون عادي. وهنا انا غادي نحيد هاد شوية اللي باقي شايط ليا، ها شفتوا كي كيبان شوية. صافي خواتاتي هكا كتجي المضمه ديال هاد الشكل هذا ديال هاد الدائرات اللي كيكونوا في الوسط. الصورة راكم شفتوها حطيتها لكم كي كتكون. ومن بعد كتشدوا قلت لكم اما كابل، انا خديت غير هاد اللون واخا بعيد على هذا بزاف، كابل يكونوا فيه هادوك سميتو كيكونوا فيهم شويشات من هنا باش يجوا الكولا باش يجوا زوينين. انا هنا ما عنديش هذا واجد، وكديروا له بحال هاك وخلاص. اللور راني قلت لكم اما تكملوه بالحزام اما بهادوك بالقفوله صافي، وكتكون هكا شفتوا. المهم هنا يكونوا فيهم شويشات، ديروا شوشه هنا وشوشه هنا باش تجيكم زوينة اكثر، هكا احسن. صافي هذه هي الطريقة. نتمنى يعجبكم فيديو اليوم، وبالسلامه عليكم حتى شي فيديو واحد اخر ان شاء الله باذن الله. حيت راه مازال غادي نشارك معكم دوك الطليمطات، راه غير مازال كاع ما خيطهم والله الا راه مازال محطوطين، حيت عندي خدمة بزاف بزاف هاد الايامات. يلا خليتكم على خير وشكرا لكم اخواتاتي.